البيت مش 4 حيطان زي ما إحنا فاكرين برضه، لأ، البيت فيه دفء وحنان وحُب وشقاوة، وكل حاجة تشوفيها في ولادِك بتكون طالعة من محبة من قلبهم، ضحكتهم، هزارهم، اطمئنانهم، عدم الخوف، الأمان في البيت، كل حاجة. اوعي تشخطي في ولادِك مجرد ما تشوفي المنظر اللي أنتِ شايفاه ده. أي نعم هو ما بيتكررش معايا إلا كل فين وفين، بس أنا حبيت إن أنا أشارككم المقطع ده وأقول لكم لو ولادكم ما خدوش راحتهم في بيتهم هياخدوها عند مين؟ مين هيستحمل شقاوتهم، ومين هيستحمل إن هم يكركبوا عندهم بالكركبة دي؟ أنتِ طبعًا لازمًا تفرحي وتتبسطي بكل دقيقة وتحمدي ربنا إن عندِك ذرية صالحة، ربنا يرزق كل مشتاق، لإن غيرِك بيتمنى الحتة دي. بيوتنا بتفضل نضيفة من أول ما يتولدوا، وأمّا يكبروا بيوتنا بتفضل نضيفة وبنرجع نقول ياه! لو كانوا يرجعوا الصغار زمان ويرجعوا يكركبوا ويعملوا، بكرة الولاد تكبر والبيت هيبقى مترتب جاهز ومش هتعملي شغلِك، فاستمتعي بكل لحظة وهُم صغيرين واوعي